ترخ مصحف عبيت نحلم دراسي شيمون باريز ترجمي منجست عب جبر خيدان تراخيت يوردانس جبر سلاسي ترخ مصحف عبيت نحلم معرف كلتا حمشاي كفان كمزا عينت كونتات بنغوريون داقم نام منغستنتو تمليسوم قداماي منيستر مكلاخلن دريبو بعلو حيزوام بنغوريون قبطي نوش متأتيران معصاوا كم اواج كوينات تغيرو سلازوسد بحيلي كنكفتو كمزلنا تلمحان تيطوم يخون مبر اتكابينيم بملؤ لبي اي تقبلون اتزبزح عبال كابيني انصار بنغوريون دمص يهبوم سلازي اتتغبار صحتراينت كوينات نغزيوم ملسي رخبن ابز خنتات زي انحلنا بتسغومتي فرنساي بطعمي تناديدايم اتزنبر ركبنا كدسكل غيراتهم فرنساي شعو عبازي ترقاقه بوليتيكاوي هاوهو نيرام بزح جيزي عبلعلة منغستي دمتي زي متأممان ويون vote of no confidence يوهب نيروم بزه اللو كونتات زتلع علم زمدنتاتنا زي تنبيك خون كيرغويوم برقز عب تقري شحن 956 عام تمرت عب زكايد حدش مرتع راديكال بارتي انت سعيروم نعناون زتأكميوم مس فرنساي زقاطمه زتبلاش ورخ بين مصقان عب قصلتي بركت زبلو عوارح عب باريس كصنحن بولقي ملع عليك قبرن وسينم نتقاوم تودبات دقيفه كلععلن صبوق زمدنا كفترن علمه كنقساقس كم زلني وسينم حبراو دليتاتنا نمحلاو حليفون كاب صلعن مكلخال اتوم تقاومتي ناب سلطان كمصلوم اتزبلص ملععل بولقه اب زغبر اخيبا اب انغدوت درار اب باريسيان كافي مرحتي تقاومتي اب زلو يو زكايد نيروم صبوق بحري علويلنا مزوسدنايو جاي ليموتي نيرو اتركبنام خمز تردع خو موليت سوشاليستيوم مجمريا ترخيبنا كوفيلنا ابن الزراربلو اوان بصاي كبل صويعني اقدمنا بزعبا علماوي الرأيا تمايطنا قصيلو دما حبراو غداينا جميرنا انتي خخبانا تدلي كبل حاتيتوني مس راديكال بارتي زنبرنا حبراوي مدبات زرزيره اردي ايوم اتم زلعل كل سكفتاتات كم زترداني بقنعنا قليصلي ولا قاتناتو سن حساباوي الرأيا انت دقفكوهم اسرائيل بمنغست درجام سوشاليست الرأيا انت تقبلام نصقم كمتقلع فرحي كم زلني قليصلوم موليت
ብዙሕ ጊዜ ምግቢ እናተኣናገድናን ወይንና ሰተናን እንትነውግዕ ብጽሞናን ሙሉእ ኣቓልብኡ ሂውን ከም ዝከታተለኒ እፈልጥ እየ ድሕሪ ድራር ከም ዝኽብል ቃልኣት ይለይ እንድሕር ተመሪጽና ኩሎም ዝሓተትካዮም ሓገዛት ክምልሶም ኢሉኒ ዋላ እኳ በቲ ዝኣተወለይ ቃል እንተመስገንኩም ሙሉእ ብሙሉእ ግን ጥርጣረይ ኣይተወገደን ንምንታይ ኣብ ቃለይ ተጠራጢርካ ክብል ሓቲቱኒ ኣይ ንውልቃኻ ተጠራጢረ ኣይኮንኩን ክብል መሊሰሎም ግን ሶሻሊስት ይፈልጦም ተቃዋምቲ ክኾኑ ከለዉ ንዓለምን ንህዝቦምን ቃል ይኣቱ ምስ ተዓወቱን ስልጣን ምስ ሓዙን ግና ቃሎም ይዓጽፉ ክብል ስግኣተይ ገሊጸሉ መን ይኸሙ ዝበለካ ክብል ደጊሙ ሓቲቱኒ ሽዑ ብዛዕባ ታሪኽ ሓደ እንግሊዛዊ ፖለቲከኛ ኤርነስት በቪን ተቃዋሚ እናሃለወ ዝገበሮ ነጊረዮም በቪን ጽቡቕ ዓርክ እስራኤል ነይሩ ይኹን እምበር ሓደ እዋን ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ኣብ ዝኾነሉ ግዜ ዓብ ጸላኢ እስራኤል ክኸውን ክኢሉ ናይ 1939 ዓመተ ምህረት ጻዕዳ ወረቐት ማለት እውን ዋይት ፔፐር ኦፍ 1939 ተግባራዊ ክኸውን ጽዕንቶ ዘዕረፈ ሰብ እዩ ዋላ እኳ ብሪታንያ ቴክኒካሊ ነቲ ኣዋጅ ኣፍሪሳቶ እናሃለወት እውን ንኽትግበር ዝድፍአ ሰብ እዩ ነይሩ በቪን ክኸውን ኣይደልን ክብል ሞሌት መሊሱ ኣባይ ክትተኣማመን ኣለካ ኢሉኒ ክልተ ጥሪ 1956 ዓመተ ምህረት ኣብኡ ክትኣማመን ከም ዘለኒ እናተረዳእኹ ኸይደ ራዲካል ፓርቲ ኣብ መረፃ ስዒሩ ሞሌት ሓድሽ መንግስት ክምስርት ክኢሉ ግን ከምቲ ዝነበረና ውዑይ ዝርርብን ባህጊ ምትሕብባርን ክኸውን ኣይከኣልን ስልጣን ምስ ተቆጻጸረ ንሽተይ ኣለዚብዎ እዩ ድሕሪ ዝተወሰነ ኣዋርሕ እቲ ዝኣተወለይ ቃል ኣብ ተግባር ክፍትኖ ጀሚረ ሓደ እዋን ፍርቂ ለይቲ ካብ ቤት ጽሕፈት ቀዳማይ ሚኒስተር ቤንጎሪዮን ቀልጢፈ ክመጽእ ህጹጽ ጻውዒት በጺሑኒ ናብ ቤት ጽሕፈት ቀዳማይ ሚኒስተር ተጻዲፈ ኣብ ዝኸድኩሉ እዋን ምስ ሰራዊት ግብጺ ኣብ ገዛ ውግእ ተጀሚሩ ነይሩ እቲ ውግእ እውን ናብ ዘኸፍአ ገጽ ኣምሪሖም ከምኡ እውን ናስር ብሙሉእ ዓቕሙ መጥቃዕቲ ከም ዝጅምር ተፈሪሕሎም ቤንጎሪዮን ሕዚ ናብ ፈረንሳይ ክትከይድ ደሊ ኣለኹ ኢሉኒ ንሞሌት እትህቦ ደብዳቤ እውን ሒዝካ ክትከይድ ኢኻ ንዓና ክሕግዝ ዝደሊ እንተኾይኑ ክተረጋግጽ ኢኻ ክብል ተዛሪቡኒ እቲ ደብዳቤ ብዛዕባ ናስር ካብ ሕብረት ሶቪየት ዝረኸቦም ዘይተገደበ ኣጽዋርን ንመንግስቲ እስራኤል ዘለዎ ሓደጋን ዝገልጽ ነይሮም መልእኽቲ ቤንጎሪዮን መንግስቲ ፈረንሳይ ህጹጽ ምትሕብባር ክገብረልና ዝጽውዕ ነይሩ ብዘይካ ደገፍ ሞሌት እስራኤል ድሕንነታ ኣብ ሓደጋ ከም ዝወድቕ ዘተሓሳስብ እዩ ነይሩ በቲ ልእኽቶ መሰረት ንፓሪስ በሪረ ምስ ገይ ሞሌት ንኻልኣይ ግዜ ኮፍ ኢልና ኣውጊዕና እዚ ግዜ እዚ ኣብ ፍሉጥ ሆቴል መንገዲ ቀዳማይ ሚኒስተር ማቲንግኖን ወይ እውን ሆቴል ማቲንግኖን ኢና ተራኺብና ብዛዕባ እቲ ጉዳይ ኣልዒለ ክሕግዘና ተማሕፂነዮም ንሱ ድማ ንስኻ ካባና ትጽበዮ ነገር ከም ዘሎ ይኣምን
قد يلن كنحجزكم نخيلنا كبل أبسيرني إذا صبوق زينا متحببار مستمعهم فخسيلني مالتون أو عيني ملكة كسانة تعذبهم بتوسعي ناب إذني قربيلو أنا بفينا يكون كنا يبلكوخان كبل عينو بمزقات بفشختها قلي تصلي ኣብ ሰነ 1956 ዓመተ ምህረት ኣነን ሞሽዳያንን ምስ ላዕለዎት ወተሃደራዊ መራሕቲ ንምዝርራብ ናብ ፓሪስ ኣምሪሕና ዳያን ብርሱን ስምዒት ጋማል ዓብደል ናስር ንእስራኤል ከጥቅዕ ይሓስብ ከም ዘሎ ገሊጹሎም ብተወሳኺ እስራኤል ምስ ፈረንሳይ ሓበራዊ ኦፕሬሽን ንምክያድ ድሌት ከም ዘለዋ ኣልዒሉሎም ዳያን أنصار ناصر حبراو متقاتن أوبريشن نمكياد دلواتينا كبل قليت نسغاتكمون حبراو أوبريشن نخنكايد دلوات كتكوني يقبع كبل أتحساسيبهم حلفت فرنساي بمتكل نتحساب سلازدقفوه بحساب تسمامعهم أنا بوغني اندحر نحنا خندالو خوينا كبل نتزربا بمخلاف كنعتقلنا زلنا مرات نسو طرحيو إلى بمزراب نحنا ندليوم زرزر وتهدراوي أصوارن مسارحتات نزحزه قطعي نتهم أبتا أخيبا زنبرو وتهدراو مرحتي عدي ليوم نزر الرب بزعد من قدئي أغريب يوم كوينجن بتنا تياك قراربا كمه كبلو زي مخالوم زنادد نبرم ويكاتنا تيصعري بزح ترجم كهبو ويكالون صبوق سمعتن متأممان فتيرنا ناب عدي تمليسنا كفرنساي حدشتي أتصورون كنقبل جميرنا أب كباب دوبات دونجيوم زدقعن تخونكوا نو تهدراوي وفري ناسرجن كنقوت أترو كيلنا أب حملة شحن 1956 عامة مرات ناصر نإنجليزن فرنساين زدنجز زي محرن وسانة وسينو سويس كانال كهجر ويون كورس مديبوم ات كانال بكامباني سويس كانال زمحدر كوينو بفرنساين إنجليزن حبراوي واننت زونن تكاليوم كلت يوم هاجرات بحبار مسمر نقدن مقعزيان ندادي زتقاملو نيرام قبطي اندحرنت كانال بعلات غوطات إيراتو نمعراباين حقرات زقفة قطباوي حدقا زسعبيهم فرنساي فقدتا مس ناصر ناب كوينات كتاعتو دلوتو مخانا قليتام بريطانياون ناب كوينات ززنبل تمساسالي مقلت وطيام ناصر إذا أواجزي انت أوجن تلوم أنا أباريس نيرام كتصال معالتي مس منيستر مكلاخ فرنساي موريس بورغيس مانو أب أخيبا تتصميدم نصبحيتو أقامشت ناب إسرائيل تمليسم أم عرفو نفرتي مسبتحخو بين غوريونن موشدانن بحبار تقبيلو مني ناب يورساليم نخدنا أم من قدي أباريس زتزراربنا اللوم وانينات كلهم أبريه اللوم فرنساين إنجليزن كلتين حبارا وحيلي مسراويت إسرائيل بموهاد نناصر كوغون ناصر زنصلالو لنا حدقا كوجدون كم زدليو أبريه اللوم إنجليز بوغنا
إسرائيل نيوردانوس كساب زي وقعتام مسانا كتتحبابر دلوتي مخانا الرقاقي تايام مخنياتو إنجليز مس يوردانوس وتهدرا وعل سلزلوا أمت كعتي يوردانوس إذا كتأتو أي تدلن ترخى مصحف عبيتون حلم دراسي شيمون باريز ترجمي منجست عب جورخيدان تراخيت يوردانس جبرسلاسي ترخى مصحف عبيتون حلم معرف كلتا حمشاي كفان